أنا رانيا بوعليك، étudiante à l'IMSET en deuxième année BTS comptabilité finance. عملت 4 سنين هوني، عامين BTP comptable d'entreprise، وتوا نكمل في العام الرابع ان شاء الله. l'IMSET عطتنا فرصة كبيره، الجماعة اللي عندهم باك والجماعة اللي ما عندهمش باك كيفي انا نقراو، انا نلقاو فرصتنا. En fait، ال passage obligatoire من العام لعام هوني par un stage. stage هذا توفره لنا l'IMSET، و tout au long de l'année زاده توفر لنا des certifications في les soft skills اللي adaptées لل filière نتاعنا نحنا. Par exemple، نحن comptabilité d'entreprise، عندنا des certifications في ال Sage وفي ال Suivre اللي باش تخلينا نهار اخر خير من عباد اخرين في le même domaine، وهذا اللي خلينا كي نكملوا القراية عندنا chance اكبر باش نلقاو الخدمة facilement. Aussi، je fais partie de H2E by IMSET، l'entreprise d'entraînement pédagogique، en tant que responsable financier. L'expérience في H2E خلتني نكتسب مهارات اللي باش يميزوني على غيري في سوق الشغل. حبيت نعاود نحكي على ال4 سنين تاعي في l'IMSET، وقت اللي l'IMSET خلتني نعدي وننجح الباك، نبدا في ال licence وما سلمتش زاده، وقاعدة نكمل في ال BTS نتاعي، وحاجه اخرى قاعدة نخدم في ال domaine نتاعي.